أهلا وسهلا فيكم بقناتنا. وصفتنا لليوم سهلة وسريعة وكتير طيبة، المهلبية بطعم ولا أروع. خلونا ندلع كرشنا ونبلش. منروح على المقادير: 2 كوب حليب بودرة، 2 كوب سكر، كوب ونص نشا، ربع كوب ما زهر، ربع كوب ما ورد، وظرف مسكي. نطحن المسكي وهيك المسكي صارت جاهزة معنا. بطنجرة منزيد كل المكونات: الحليب، السكر، النشا والمسكي، الموارد، المزهر، ومنزيد المي. لكل كباية حليب بدنا 7 كبايات مي، مجموع بيطلع 14 كباية مي. نحركن كلهم على البارد، وبس يدوبوا كلهم مع بعض منحطن على نار متوسطة ومندلنا عم نحرك فيهن، ما لازم نترك التحريك أبدا. السكر حسب الرغبة، فينا نقلله فينا نزيده حسب كيف بتحبوا حلاوتها، بس إجمالا هيك حلاوتها كانت معتدلة. المكونات كلها بتلاقوها مكتوبة بصندوق الوصف بالجرام والكباية. أهم شي نضل نحرك طالما هي على النار. بس يشد معنا الحليب ونوصل لهذا القوام بتكون المهلبية صارت جاهزة معنا. منصبها بكاسات ونتركها لتبرد ومنحطها بالبراد. تتزين المهلبية بجميع أنواع المكسرات اللي بتحبوها، وألف صحة.